على فعل dürfen. هو فعل بمعنى يسمح. فانت هنا ليه استخدامين: etwas ist erlaubt oder etwas ist verboten. يعني شيء او حاجه مسموحه او حاجه ممنوعه. erlaubt يعني مسموح، وverboten بمعنى ممنوع. تمام كده. طب تعالوا نشوف مثال على etwas ist erlaubt. Die Mitarbeiter dürfen heute früh oder früher nach Hause gehen. انا بقول لك ان العمال او الموظفين يعني يستطيعوا النهارده او مسموح لهم ان هم يروحوا البيت بدري. مسموح لهم يروحوا بدري. فخلاص يعني انا سمحت لهم، انا مثلا المدير بتاعهم في الشغل، قلت لهم تقدروا او ايه مسموح لكم ان انتوا النهارده تنصرفوا او تروحوا بدري، فخلاص. فدي حاجه مسموح بيها. ادفاس استفربوتين يعني حاجه ممنوعه. man darf hier nicht rauchen. انا بقول لك ان الواحد هنا، الشخص هنا ما ينفعش يدخن. فهنا ممنوع التدخين يعني. فدي حاجه ممنوعه.